السلام عليكم. Donc هنا رانا في تسالة المرجة، درنا un montage. Donc نقول لكم ال problème وين كان ومن بعد الحل اللي لقيناه. Donc هذه l'entrée principale تاع الدار، منا كاين كوزينه voilà، وهذا الصالون، هذا الصالون. Donc هو السيد حاب كي يكونوا les invités يدخلوا منا، donc يدخلوا direct carrément الصالون، هاو الصالون voilà. Donc باش يدير بيبان، donc لازم يدير باب وحده لهنا ويزيد une deuxième لهنا، puisque هنا عنده l'arcade. Donc لقينا له la solution تاع ال paravent. هاو ال paravent déjà هكذا راهو مغلوق، donc هاو مغلوق او مفتوح، مفتوح، donc l'espace ما يحكمش. Donc دوك تشوفوا كي نفتحوه هاوليك كيف يجي. Donc نقولوا نسترو الكوزينه، donc l'accès هاوليك l'accès، donc ما تبانش الكوزينه. هذا c'est un paravent accordéon italien. Donc يدخلوا للصالون، ومن بعد كي يحبوا يجوزوا من الكوزينة يحبوا يروحوا للبيت ولا يعاودوا يخرجوا l'exemple، donc باش تبقى الصالون مستور هاي لك تنيه لهنا هاوليك. Donc même يكون l'accès اللي يدخلوا مور paravent، donc واحد ما يشوف منا من الصالون، donc ما يجينيوش les invités. تعاود تردو تفتحوا voilà l'espace toujours l'accordéon. قلنا كيما قلنا l'avantage تاعو c'est gagner de l'espace، au même temps ما كان لا perçage الفوق لا والو. Donc باب وحده تخدم تغطي زوج بيبان هادو، هادي وهادي، وال perçage c'est في côté برك، يتفيكسا côté واحد، فيها les roues من تحت. Donc les roues هذوك مخدومين gauche droite باش يغارديو l'équilibre، باش كي تفتح ما يطيحش ال paravent. Voilà هاوليك même كي تطبعو ما يطيحش هاوليك. Voilà donc نشوفو برك راي السيد واش يقول فيه، est-ce que la solution هادي عجباتو ولا لا لا. واش رايك خونا؟ Pour moi, c'est une très bonne solution, surtout par rapport ما نزيدو ما نقصو déjà, déjà on a économisé deux portes. Voilà. Des travaux en plus, sans compter le coût تاعها. Et la solution claire et nette. Ben, même par rapport à la décoration, je vois que c'est une nouvelle chose. Voilà. Merci. بصحتك. الله يسلمك. الله يسلمك. الله يسلمك. Voilà donc هذا l'avis تاع السيد. Donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la chaîne YouTube BS PVC et décoration ولا la page Facebook BS PVC et décoration. ال siège تاعنا جاي في العاشور، ال numéro تاعنا 07 70 03 25 21 ولا 07 70 03 25 19. السلام عليكم.